كتير جدا في ناس بتغلط علينا يا اخواننا وما بنرد عليها. ما بنرد عليها ما عشان نحن ناس طيبين ولا عشان نحن ناس مساكين. ما بنرد لأنه ربنا ادانا عقل، ادانا نظرة. الليلة انت لما تغلط علي وانا ما ارد، انا ما برد لأنه انا ما شايفك، لأنه انا ما حاسبك زول. بيقولوا لك الداير تهري اسكت خليه، انا بسكت بخليك، بس زي ما بيقولوا القافلة تسير والكلاب تعوي. ما أي زول بيرد عليه يا اخواننا. مرات وضعك ومقامك ما بيسمح لك انك تنزل مستواك، عشان كده دايما بنكتفي بالسكات. السكات بالمناسبة من اجمل الردود للزول اللي بيغلط عليك، لانه بيكون منتظر انك تنزل لمستواه، لكن لا معليش نحن ما بننزل للمستوى ده، انا اسكت اخليك بس، لانه السكات ده ذاته في حد نفسه رد. اصحى، صحي جنبك تفاحة يا عمك.